Jordan. Eli. قبالك يصير الجراج. شو اسمه؟ اسمه جراج حويدر، باب زرقاء كبيرة مكتوب عليه جراج حويدر، انت طب وبعد ما لك شغله. انا هسه اروح لو دعتك. بالله شوف ترى اني ما مسؤول. عليك. افتهمت؟ عليك. لان جراج حويدر اللي يطب له ما يطلع منه سلامات. وشنو يابا؟ شنو يابا؟ اول ما طبيت استقبلوني قلابي دفرات. ايش كلات تروح ان شاء الله وتشوف. وشنو يابا؟ بحر الظلمات؟ دك بابا بحر الظلمات هو. وداعتك افوت له واشوف الرجال اللي ما يطلع من عنده. انت هو هذا مهدي هناك لو لا؟ وهو ويا واحد شوية وسطك عمر رجال طويل اصلع يجي هسه تشوفهم الثمانية بس. وداعتك راح حراميك العمر.